والحبيتها وين راحت؟ موجودة. تزوجت؟ لا، ما متزوجة. مو متزوجة؟ لعد ليش ما تقدمت؟ اكبر ظرف يعني عارض بالموضوع يعني. ظرف عارض؟ ما حاولت هذا الظرف تجتازه؟ لا، هو لو سهل اجتياز كان ما قاعد يمك كان هسه اسولف بالموضوع، كان اجتازيته وانت الموضوع يعني. هي الحياة يعني انت تعيشها مرة واحدة، فمن تختار لك انسانه لازم تختار انسانه مرة واحدة. صحيح. وين تختار انسانه، وهذا القلب والمشاعر والاحاسيس من الصعب ان تسيطر عليها انت وتختار، هي تختار. خذني يمك بعد ما ظل كل عذر لا تعتذر. لي العمر وعمرك مخلص بعد ما بي صبر. خلينا نلم احلامنا ونحفظ صورهن قبل لا ياخذن بدرب الفجر. خلينا نلم الباقيات سنين وسنينك نسويهن عمر وهن ما يكفن عمر، او نبدا من جده وجديد بواهس سنين الزهر. الله. ولو وازان الكبر. خلي تمشي ايامنا بخطوة العاقل من عثر مرة ورجع يمشي حذر. خلنا نعيش الحب ستر، خلنا نضم ارواحنا ببيناتنا ويسرارنا ولا نشتهر. وافتخر بيا ويا روحك، وانا ويا روحي اظل بيك افتخر. الله.